المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. وسترون هذا بإذن الله عز وجل. هذا الغرض الأول. الغرض الثاني: مبنى السورة على بيان حقيقة القرآن، وهذا يرتبط بالغرض الأول، فكلاهما مبناهما على العلم. الغرض الثالث أن السورة ذكرت 4 قصص فقط، فذكرت قصة موسى عليه السلام، ثم قصة سليمان عليه السلام مع ملكة سبأ، ثم قصة صالح عليه السلام مع قومه ثمود، ثم قصة لوط عليه السلام مع قومه، ثم بعد ذلك أصلت قواعد حول الدعوة إلى الله عز وجل باستخدام العلم والعقل. لماذا اختار الله عز وجل هذه 4 القصص فقط وترك قصة نوح، قوم نوح وعاد وشعيب وإبراهيم وغيرهم من أنبياء الله ورسله، إنما هذه 4 القصص فقط؟ لأن مدار 4 القصص على قيادات تلك الأمم، وتأثير تلك القيادات في أنها إذا صلحت صلحت الشعوب، وإذا فسدت فسدت شعوبها. فذكر أن الله عز وجل أرسل موسى إلى فرعون وقومه، وفرعون شخص واحد وقومه أمة، فلما فسد فرعون فسدت أمته، وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. قوم صالح عندما دعاهم إلى الله عز وجل كان قادة تلك الدولة 9، وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ماذا قال؟ فكان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين، فدل على أن هؤلاء 9 قيادات تلك الأمة، ولذلك ذهبت الأمة وذهب قياداتها. الثالثة قصة قوم لوط، فإن قياداتهم قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم، أمر يأمرون به، إنهم أناس يتطهرون. فما الذي حصل؟ هلك الجميع. ثم ذكر الله عز وجل وسط هذه القصص 4 الثلاث ذكر قصة الرابعة، وفيها بين أنها لما نجت القيادات نجت الأمة. فهذا هو الغرض الثالث في السورة. ودعونا نعيش مع هذه القيادة، قيادة سليمان عليه السلام، وهي قيادة ناجحة، وقيادة ملكة سبأ. فالله عز وجل قال في بداية قصتهما: ولقد آتينا داود وسليمان علما، ولم يقل ملكا، لأن العلم أهم. فقال: ولقد آتينا داود وسليمان علما، وقال: الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود، ورثه النبوة وورثه العلم وورثه الملك. هذه الثلاث ورثها سليمان عليه السلام من أبيه داود عليه السلام. وقال: الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال: يا أيها الناس علمنا منطق الطير. سليمان عليه السلام من أبواب العلم التي تعلمها وعلمها منطق الطير، لكن ننتبه إلى شيء: منطق الطير، ولم يقل منطق الحيوانات. فالبهائم لا، ما تدخل في الآية، الذي يدخل في الآية الطيور. ومن باب الفائدة فإن الطير أشرف من الحيوانات ومن البهائم. الطيور لها شرف، ولذلك الله عز وجل قال: إنا سخرنا الجبال، أي داود، معه يسبحنا والطير. وعندما تأتي إلى قصة الطير في القرآن تجد أن الله قد شرف الطيور وتتبعوها في القرآن من أوله إلى آخره، بينما الحيوانات للذبح للأكل إلى آخره. الأمر الآخر: لو نظرت جيدا في جيش سليمان تجدها 3 أنواع: إنس وجن وطير، ليس فيها حيوانات. ولذلك العلم الذي تعلمه سليمان
منطق الطير. قال علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وهنا يعترف سليمان بفضل الله عليه. ثم نأتي إلى القصة الأولى داخل قصة سليمان عليه السلام. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون، يعني كأن نوع من الترتيب والتضييق، حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة. الذي يظهر والله أعلم من القصة، وهذا الذي يدل عليه سياق الصورة من أولها إلى آخرها، أن تلك النملة هي قائدة النمل ذلك الوادي، فأنقذت قومها عندما صاحت في قومها ارجعوا إلى بيوتكم، وهذا أوامر منها تأمرهم يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، أمر. فهذا يدل على أنها كانت قائدة النمل. وهذا درس لنا. لماذا سميت سورة النمل النمل؟ لأن لما كان القائد للنمل حريصا على شعبه، على أمته، على واديه، فماذا صنع؟ أمرهم بدخول البيوت لأجل ألا يتحطموا تحت أقدام جيش سليمان عليه السلام. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. من الأشياء الموجودة أو الرموز الموجودة في قصة أو في سورة النمل، هذا الرمز مهم جدا، هو أن سورة النمل سورة المفاجآت، وهي حقيقة مليئة بالمفاجآت. نأخذ فقط المفاجآت الموجودة فقط في قصة سليمان وملكة سبا فقط، وإلا الباقي مليء بالمفاجآت، وسترون هذا واضحا بإذن الله عز وجل. إذن الرمز الأول موجود في الصورة أنها صورة مفاجآت. خذ المفاجأة الأولى: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. قالوا لماذا لم يقل لا يدسنكم، لا يؤذينكم، لا يقتلنكم، إنما يحطمنكم. والحطم يكون لشيء جاف قوي. قالوا لأن جسم النمل يقولون جسم زجاجي، والزجاج يحصل له التحطيم. لا يحطمنكم سليمان وجنوده. وهنا يأتينا السؤال: إيش عرف النملة أن هذا سليمان؟ يعني لو أقبل جيش من بلد إلى بلد أو أي شيء ورآه النمل، هل سيعرفون أن هذا جنود كذا؟ ما يعرفون. فكيف عرفت هذه النملة؟ وهذا من عجائب القصة، أن الجيش الذي قد أقبل هو جيش سليمان. إذن هذا شيء عجيب، وهذه زي كما قلت لكم من الأشياء الخوارق أو العجائب الموجودة في القصة. لا يحطمنكم سليمان وجنوده، ثم اعتذرت لسليمان، لأن سليمان ملك عادل، وهم لا يشعرون. طيب، فتبسم ضاحكا من قولها. قبل قليل قلنا أن سليمان عليه السلام قال علمنا منطق ماذا؟ الطير. طيب الآن علم منطق النمل. وهنا أمامنا إجابتان. الإجابة الأولى أن النمل من الطير، وهذه قد قررها بعض المفسرين، خاصة وأننا نعلم أن هناك نملا طيارا. وأما النمل الذي ليس بطيار فهو نمل قد نزع منه أجنحته. والأمر الثاني وهذا الأظهر أن النمل مما علم سليمان منطقه، فعلم سليمان منطق النمل كما علم منطق الطير. الأمر الآخر: صوت تلك النملة سمعه سليمان، ولا يتصور أن الملك وقائد الجيش يكون في المقدمة، لا يتصور إلا أن يكون في الوسط، ومع ذلك وصله هذا الصوت. وهذا يدل على المسألة معجزة، صوت نملة يصل من الوادي حتى بداية الجيش، ويستحيل أن يكون الملك لسليمان عليه السلام في بداية الجيش، يكون أمامه من يحميه، كما أن خلفه على يمينه ويساره من يحميه، ومع ذلك سمع صوتها فتبسم. التبسم أنواع: في تبسم مغضب، في تبسم راضي، وفي تبسم ضاحك. فالله عز وجل قيده، وهذه من بلاغة القرآن. فتبسم ضاحكا من قولها. ثم سبحان الله، انظر إلى هذا الملك العادل، كل شيء يربطه بالله.
قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ننتقل إلى القصة الثانية. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. الهدهد أحد أفراد جيش سليمان عليه السلام، وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير، فهو أحد الجنود. تفقد فلم يجده، فقال ما لي أنا لا أرى الهدهد، ما يمكنه موجود بس أنا ما رأيته. انظر إلى دقة وبلاغة القرآن، ولم يقل ما للهدهد لا أراه، قال ما لي أنا لا أرى الهدهد، والفرق بين بين الأمرين. ما لي لا أرى الهدهد، قال وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. قال فمكث غير بعيد أي الهدهد ثم جاء. فقال عند سليمان أمران، الأمر الأول العلم، أوتي العلم، والأمر الثاني الملك. فجاء الهدهد ليكشف له شيئا جديدا، يكشف له علما جديدا ويكشف له ملكا جديدا. فقال أحطت بما لم تحط به. ومن يستطيع أن يقول لملك أحطت أو رئيس دولة أنا أعلم أحسن منك؟ ما حد يقدر، لكن عدل سليمان عليه السلام. فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم. وهذا يدل على أن قيادة المرأة لأي بلد ولأي دولة غريبة، وقد استغربها الهدهد ونكرها، قال امرأة. هذا التنكير يدل على أن المرأة لا تستطيع أن تقود أي دولة، وإن قادتها فتجد أن هناك أسباب أخرى، لكن لن تفلح تلك الدولة التي قادتها امرأة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم الحديث في صحيح البخاري لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. المرأة لها مكانها، لها مكانتها في الإسلام، لها، لكن أما قيادة الدول وتحريك الجيوش فهذا لا. قال إني وجدت امرأة تملكهم. والذي يدل على أن الهدهد استغرب هذا تقرير القرآن له، فهل الله عز وجل استنكر على الهدهد هذه الكلمة؟ لا، أقره. فيدل على أن ملك المرأة يصعب جدا أن يكون للدول، وهو ليس جيد. قال إني وجدت امرأة، فأتى بها نكرة، تملكهم وأوتيت من كل شيء، ثم أتى برمز من رموز الصورة ولها عرش عظيم. العرش هذا خلوه معي شوية بآخره وسترون إن شاء الله تعالى قصة هذا العرش. طيب، وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. هذا يدل على غيرة الهدهد، يغار على دين الله. ونحن الليل والنهار نرى المشركين في وسائل الإعلام، وقد نقابلهم في الطرقات وفي المدن وقد نجلس معهم ولا نستنكر الكفر. هو استنكر الكفر لما رأى وتألم، وجاء ينقل تألمه لسليمان عليه السلام، ثم يقول كلمة ألا يسجد لله الذي يخرج الخبأ. هذا في خفايا في العلم تخرج فيخرجها الله، يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم، هذه الثانية في العلم، ويعلم ما تخفون وما تعلنون. هذا يدل على أن مدار الصورة على العلم. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. هنا سليمان حازم، وضع حزمه مع الهدهد. النقطة الثانية التريث. إنسان لا يستعجل، ما أول ما وصل الهدهد قال قصوا راسه، اجلدوه، اسجنوه، لا، قال أنا أبغى أسمع منه. طيب الآن تريث المرة الأولى، المرة الثانية أيضا تريث. فلما أخبره الهدهد بما أخبره جاء التريث. هذا واجب علينا عندما نتعامل مع أحداث أيامنا، مع أولادي، مع طلابي إذا كنت معلما، مع العملاء إذا كنت صاحب تجارة أو غيرها، مع الناس الذين يأتون إلي إذا كنت صاحب وظيفة، لا بد من التريث. قال سننظر، أصبر بنشوف إن صدقت ولا قتلناك، سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. الغريب في الآية أنه قال أصدقت ولم يقل أم كذبت، قال أصدقت أم كنت من الكاذبين. طيب ليش ما قال أصدقت أم كذبت؟ مع أن التوازن الموجود في الصورة يكون أصدقت أم كذبت، لكنه قال أم كنت من الكاذبين.
لأنه لا يكذب أمام الملوك أي واحد إلا إنسان قد مارس الكذب حتى أصبح نفاقا، فكان من زمرة الكاذبين الذين يكذبون أمام الملوك. فلذلك قال أصدقت، وهذه شيء عادي طبيعي أنه يصدق. أما أنك تكذب لا، ما يكذب أمام الملوك أي واحد. أم كنت من الكاذبين. ولذلك أتى بهذا السياق الجليل العجيب: اذهب بكتابي هذا فألقي إليهم ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون. أنا سأمشي بعض الأشياء. فماذا قالت؟ قالت: يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. لماذا كريم؟ اسمع: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ثم في الرسالة أمرين فقط. سليمان عليه السلام كتب سطرين: السطر الأول بسم الله الرحمن الرحيم من سليمان إلى ملكة سبأ. السطر الثاني: ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. نقطة، خلاص انتهت الرسالة. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وهذا يدلك على قوة رسالة سليمان عليه السلام. ملك يرسل إلى ملكة فيستخدم هذه العبارة. قد يقول قائل منكم: والله الرسالة فيها استفزاز، الرسالة فيها عنف، فيها قوة. طيب الأمر الثاني هو يدعوهم إلى الله، يقول تعالوا أسلموا. ليش ما يستخدم أسلوب اللين؟ ليش استخدم أسلوب القوة؟ هذا سؤال ويتبادر الذهن، دعونا نفكر فيه ونرى ما الإجابة. طيب الإجابة ستأتي بعد قليل إن شاء الله في الرسالة الثانية، لأن سليمان أرسل رسالتين. هذه الرسالة الأولى كانت شديدة: ألا تعلوا علي، ما في علو، امشوا ذليلين، امشوا ضعفاء، وأتوني مسلمين. تأتون مسلمين يعني مسلمين. فهذا أسلوب قوي. خلونا نشوف: ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت: يا أيها الملأ. هذه المرأة عاقلة، فانظر ماذا قالت: يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. أنا استشيركم، ما رأيكم؟ حلوا لي المشكلة. فماذا تتوقعون من رسالة بهذه الشدة والقوة أمام دولة قوية أصحابها أهل بأس شديد؟ فكل المستشارين وصلوا إلى النتيجة: نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. اسمع معي. إذن أرادوا تصعيد القضية، أرادوا إقامة حرب. ما عند المستشارين كلهم إلا إقامة الحرب. إذن هذه دعوتهم. لكن عرف عن النساء، يعني الملوك الرجال لا، تضيم هذه الكلمة، فسيحارب حتى لو خسر. أما المرأة ففيها اللين، لا تحب ويلات الحروب، لا تحب الدخول في معمعة الحرب والقتال، فآثرت السلام. ثم استخدمت طريقة جديدة، قالت: أنا سأكشف هذا الرجل، إن كان ملك فله جواب، إن كان نبي فله جواب آخر. وإني مرسل. قالت: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة. هذا طائر، وهو طائر اسمعهم، هذا الطائر الذي أتى بهذه الرسالة، وهذا الطائر من جنود من؟ واستطاع أن يشق كل الصفوف ويدخل على الملكة في غرفتها ويرمي عليها الرسالة. إذن بسهولة سليمان عليه السلام سيحتل اليمن ويحتل ملك سبأ. ما الحل؟ الحل أستخدم أسلوب دبلوماسي. والمرأة كانت متقنة جدا للغة السياسية، كانت ذكية جدا وصاحبة عقل وصاحبة اللغة السياسية. فقالت: وإني مرسلة إليهم بهدية. إلى هذا، فإن كان ملكا فالملوك يحبوا الهدايا، وإن كان نبي فوالله إن الهدايا لا تهم، لأن هذه رشوة وسيدعوهم إلى الإسلام من جديد. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. قال: أتمدونني بمال. كلمة مال نكرة في سياق الإثبات، هذا يدل على أنها مطلقة ليست عامة. فيقول: تمدونني بمال، تعطوني مال، أنا ما أريد مال، أنا أريدكم أن تسلموا. لكن ما دام أبيتم الإسلام وهذه حركاتكم وتصرفاتكم، ارجع إليهم. هذه الرسالة الثانية من سليمان عليه السلام. الأولى: ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. الثانية: ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة. الذلة قد تكون فيها نوع انكسار، لا، وهم صغيرون مع صغار، ذلة مع صغار.
هنا رسالتان شديدتان جدا، لو كان رجلا لاستفزته هذه الرسالة، لكن المرأة رأت أن تسلم أمرها وتسلم حكمها وملكها وترتاح من هذه القضية وتذهب إلى سليمان. علم سليمان أنهم قادمون، قال يا أيها الملأ، وانظروا معي في المرأة يقول يا أيها الملأ، تقول هي يا أيها الملأ، وسليمان يقول يا أيها الملأ، لأن مدار القضية كلها القيادات. لما أسلم سليمان عليه السلام وكان نبيا أسلم قومه، وملكة سبأ كافرة تعبد الشمس عبد قومها الشمس، بعد شوي أسلمت يسلم قومها. انظر ماذا حصل، قال أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. هذه المرة الثانية يذكر فيها العرش. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم، إذن أحد أغراض السورة العلم، من الكتاب أنا آتيك به قبل أن تقوم قبل أن يرتد إليك طرفك. أيها الأحبة انظروا معي جيدا، تنافس أمام سليمان عليه السلام بين القوة والعلم. من الذي غلب؟ الذي غلب العلم. ولذلك فالعلم الذي كان مع ذلك الرجل الذي عنده علم من الكتاب وهو من الإنس، هذا العلم بعض المفسرين قال هذه كرامة خارقة من الخوارق، وبعض المفسرين قال أبدا ليست خارقة من الخوارق ولا شيء، هذا علم. واستطاع من خلال القوانين الفيزيائية أن يستطيع إحضار هذا العرش كاملا في غمضة العين، في لحظة يستطيع أن يحضره. ودعوني أوضح لكم الفكرة أكثر. في زمننا هذا ينقل من آخر الكرة الأرضية من أمريكا، تنقل مباراة كرة، وهناك معلق على المباراة، وتجد أن في نفس اللحظة المعلق هناك والمباراة هناك في ذلك البلد، وفي نفس اللحظة يراها الرجل عندنا هنا، فيرى المباراة مباشرة ويسمع التعليق مباشرة. إذن استطاعوا في هذا الزمن نقل الصورة والصوت وفي نفس اللحظة. بل إن في وسائل الإعلام في الأخبار تجد أنه في بلد والمراسل في بلد آخر، وفي نفس اللحظة يتكلم هذا ثم يعطي للمراسل فرصة فيتكلم من بلد تبعده 10,000 كيلو ويسمعونه، وفي نفس اللحظة. إذن تنقل الصورة والصوت في نفس اللحظة. بقي الذي لم ينقل إلى الآن الكتلة، الإنسان نفسه أو الحيوان، فهل يمكن أن ينتقل في نفس اللحظة؟ في عهد سليمان عليه السلام وصلوا إلى هذه التقنية، واستطاعوا ماذا؟ نقل الكتلة في نفس اللحظة من بلاد اليمن إلى فلسطين في نفس اللحظة، يعني غمضة العين، يعني خلينا نقول ثانية استطاع نقلها. قد يقول قائل هذا مستحيل. أنا أقول لكم قبل 50 و60 سنة لو قيل للناس أنك ستكلم ولدك، تحمل الشيء في يدك وتكلم ولدك وهو في الرياض، حد يصدق؟ مستحيل. قال لا، وانت تتكلمه وانت على رأس جبل وهو في منطقة صحراوية وتكلمه وتشوفه ويشوفك، ما حد يصدق. إذن لما جاءنا العلم الحديث وبدأ ينقلنا نقلات سريعة جدا، وأصبح الآن أشياء كثيرة جدا كانت قبل 50 و40 سنة ليست شيئا، الآن أصبح شيء عادي. الحروب تدار من داخل البلد، وإن كان البلد الآخر يبعد عنها 20,000 كيلو، وتدار من نفس البلد. هذا دليل على ماذا؟ على تغير التقنية. فما الذي يمنع أن تكون هناك حضارة في عهد سليمان عليه السلام، وهناك دلائل أخرى تدل عليها كثيرة، في دلائل كثيرة في حياة عهد سليمان عليه السلام. ثم اندثرت تلك الحضارة وذلك العلم، ثم خرج مرة أخرى. لا يمنع أي شيء، لا يمنع العقل ولا يمنع النقل ذلك. وهذا الذي يظهر والله أعلم أنها ليست كرامة وإنما إبداع. وهذه من العجائب هذه الصورة. لما جاء العرش إليه تذكر الله، وهذه النعمة، كل ما جاءتك نعمة تذكر الله. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها
التنكير لابد أن يكون شيئا بسيطا، تغيير بعض الألوان، تغيير بعض الأشياء في التشكيلة فقط، أما تغيير كلي لا، وهذا خلاف ما قاله بعض المفسرين، فغيروا تغييرات بسيطة. طيب نريد ما هدف سليمان عليه السلام من تنكير العرش؟ كان جاء وقال هذا العرش كما هو، تعالي شوفي هذا عرشك، لا، عمل عليه شوية تغييرات. الأمر الآخر، ما هدف سليمان عليه السلام من إحضار العرش؟ لأن العرش هو رمز القصة، هو الحبكة الموجودة في القصة، وهو المؤثر الأساس في إسلام تلك المرأة، ولذلك ذكر في سورة النمل 3 عروش في هذه القصة. العرش الأول عرش من؟ قولوا أنتم. ملكة سبأ، صح؟ العرش الثاني عرش سليمان مذكور في السورة. عرش الله، أحسنت. والدليل في الآية ألا يسجدوا لله، الهدهد يقول ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب إيش؟ العرش العظيم. لما جاء الهدهد إلى عرش ملكة سبأ قال عرش عظيم، لما ذكر عرش الله قال العرش العظيم فأتى به معرفا. أما العرش الثالث فهو عرش سليمان عليه السلام وسيأتينا بعد قليل. طيب، قال نكر لها عرشها، لماذا؟ ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. هل معنى الآية أتهتدي يعني أتهتدي لعرشها أم أتهتدي لدين الله؟ دعونا نفكر. هل معنى قول سليمان عليه السلام نكر لها عرشها ننظر أتهتدي لعرشها أم تكون من الذين لا يهتدون لعروشهم؟ كذا في ركاكة في الآية. أم أن أتهتدي لدين الله أم تكون من الذين لا يهتدون لدين الله، وهذا أقرب. طيب، ما علاقة هداية بدين الله عز وجل بتنكير العرش؟ كأنه والله أعلم ملمح أراده سليمان عليه السلام في استثارة عقل هذه المرأة ومعرفة هل هي عاقلة. ثانيا، معرفة أو المفاجأة التي ستفاجئ هذه المرأة، وهذه مفاجأة الصورة، أنها أول ما تدخل ترى عرشها ستصدم، فحب أن ينكره لأجل أن يختبرها، ثم إذا عرفت أن عرشها ستقول الله في لحظة جابوا عرشي، إذن الموضوع أكبر مني بكثير. ولذلك الرسالتين اللي قبل شوي تكلمت عنها الآن جاء دور الكلام عنها، رسالتين شديدة. لماذا؟ هذه رسائل الملوك، هذه لغة الملوك، هذه لغة السياسة، استخدمها سليمان عليه السلام معها، وهذا يناسبهم. والناس بيئات، في بيئة يناسب فيها الشدة، بيئة يناسب فيها اللين، بيئة يناسب فيها الموعظة، بيئة يناسب فيها استخدام العقل، بيئة يناسب فيها اللغة القوية لغة الملوك. فكل إنسان له بيئته، فاستخدم البيئة التي تناسب بيئة الملوك في هذا الأمر. خذوا معي دبلوماسية وسياسة هذه المرأة. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ انظروا معي إلى السؤال، سؤال سياسي. لم يقل السائل اللي هو سليمان عليه السلام للمرأة أهذا عرشك؟ لم يقل، إنما قال أهكذا عرشك، يعني هو مثل هذا. فانظر إلى الفرق في السؤال، لأن قد نكر لها العرش، فناسب أن يقول أهكذا عرشك. فإن قالت نعم مشكلة، وإن قالت لا مشكلة. إن قالت نعم فكأنها تقول هذا عرشي أكيد، وإن قالت لا فتقول لا وليس بعرشي وتكون أخطأت. فاستخدمت اللغة الدبلوماسية، وهذا اللي يستخدمها الدبلوماسيون الآن. تجد أنه إذا تكلم ما تخرج بنتيجة، يعطيك لغة تفهمها من أوجه، هذا يفهمها بطريقة، الصحفي والإعلامي الفلاني يفهمها بطريقة، والإعلامي الفلاني يفهمها بطريقة، وهذه ذكاء السياسيين. فماذا قالت كأنه هو. أعطته جواب يحتمل أنه هو يحتمل ما هو، كما أنه سألها سؤال يحتمل ولا يحتمل، أعطته إجابة يحتمل ولا يحتمل، وهذا عجيب. وأوتينا العلم من قبلها، أن القضية قضية، وهذا دليل على أن الذي أحضر العرش استخدم القوانين العلمية. قال وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. ذكر الإسلام في قصة سليمان وسبأ 3 مرات.
ذكر كم مرة؟ 3 مرات. الأولى عندما قال وأتوني مسلمين، وهنا وكنا مسلمين، والأخير لما أسلمت إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين، 3 مرات. والعرش ذكر 3 مرات. طيب، هكذا عرشك قالت كأنه أوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح. الصرح ما هو؟ قصر. الصرح هو القصر. فلما دخلت القصر أكيد أن القصر من برا ليس بزجاج، ليس بقوارير، إنما البلاط، بلاط الملك سليمان عليه السلام وعرش الملك سليمان هو الذي ممرد من القوارير. أما القصر فعادي، بدليل أنها لما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها، دليل على أنها برا داخل وهي داخلة مع باب القصر ما رأت شيء. ثم دخلت إلى أن أتت إلى الغرفة التي فيها سليمان عليه السلام أو البلاط، بلاط الملك، فإذا بعرشه ممرد من قوارير. هذه الصدمة الثانية القوية جدا لها. الصدمة الأولى إحضار العرش، استثارها، ما يحضر العرش أي واحد. الصدمة الثانية كانت تظن أن عرشها أفضل عرش في الدنيا، ففوجئت بعرش لا تستطيعه هي ولا قومها، فعلمت أن هذا من الله عز وجل. قال إنه صرح ممرد من قوارير، ظنته ماء. هذه يدل على دقة الصناعة في عهد سليمان عليه السلام، وهذا دليل آخر على المهارات والتقنية الموجودة في عهد سليمان عليه السلام، وأن القضية ليست معجزات وخوارق فقط. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. فكان رسالته ثم تنكير العرش ثم دخولها ورؤيتها لعرش سليمان سببا لإسلامها وإحساسها بالظلم، لأنها وجدت ملكا غير الملك الذي تتصوره، فعرفت أن هذا من الله عز وجل، فأعلنت إسلامها. فقالت ربي إني ظلمت نفسي. الآن ما عاد تخاطب سليمان، سليمان ما له دخل، وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. والظاهر والله أعلم أن قومها قد أسلموا معها، وعاشت 7 سنوات في الخير والبركة والنعيم، ثم كفرت بالله عز وجل فدمرت في سيل العرم في سورة سبأ. ولذلك إذا أردت أن تفهم سورة النمل خذ معها سبأ، وإذا أردت أن تفهم سورة السبأ خذ معها سورة النمل، وبهذا تفهم الصورتين لأن لها ارتباط بعضها ببعض بإذن الله عز وجل. استفدنا فوائد، وهي أننا إذا جئنا ندرس القرآن، وهذا مهم جدا يا أحبة، اعرف مدار السورة، على ماذا تدور السورة، ما هي أغراض السورة. لا تظن السورة مقطعة، كل قصة في وادي وكل موضوع في وادي، لا لا، المدار واحد. الأمر الآخر انظر إلى قيمة العلم وقيمة القرآن وأثر القرآن في السورة. الأمر الثالث أنت قد تكون قائدا لجماعتك، قد تكون لأسرتك، قد تكون موظفا كبيرا وتحتك مجموعة الموظفين وإلى آخره. القيادي دائما يؤثر، فإذا استقام على دين الله عز وجل أثر في من تحته. أسأل الله عز وجل يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضاه، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم على حسن الإنصات والاستماع.